والله جيت درت هاد le soin. هاد le soin باش نفهمكم ماشي كيما le soin اللي وريته لكم هذاك النهار، هذاك le soin اللي lissé يبقى شاد لكم مور ما تدوشوا ولا لا. لا، هاد le soin اكثر هو كيفاش نقولوا علاجي اكثر منه من انه تجميلي. هذا علاش؟ parce que يدخل في الشعرة لداخل ويعاود يرجع لها اللمعان تاعها ويرجع لها الترطيب تاعها اللي كان راح لها. انا كنت بزاف بزاف محتاجاته صراحة وما ندمتش، مزيان اللي درتو. شوفوا لي la brillance، بزاف هايل. And guess what، جبت لكم code promo. البنات اللي ما يقولوا لي شحال le prix، le prix بلا dose يا خي، بلا dose 4000، 4000 دينار، يعني 400 الف. اللي يجوا من عندي ياسميناتي راح تحسبها لهم 3000 دينار، يعني عندكم 100 الف ناقصه الياسميناتي اللي يجوا. voilà، وشوفوا والله ننصحكم به صح. الناس البنات اللي راهي شعرهم ناشف ولا شعرهم راهو محسينو هكاك يقزقز، صراحة بزاف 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 هايل le soin هذا. قلت لكم هو علاجي اكثر منه من انه تجميلي، بزاف هايل. كنت تقول انتي راس المال وانتي روحي وحياتي، درت فيك الامان وانت بدال، malheureusement مشيت بنيتي، مشيت بنيتي. Et t'es belle dans tous tes états. T'es belle quand tu boudes, ton sourire reste le top. Et je t'aime, c'est tout. Fais-moi tenir debout, je me mettrai à genoux. Hello ياسميناتي.